Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mes élèves de première collège, bienvenue dans cette séance de physique-chimie. On a déjà vu le chapitre 3, les sortes de montage. Aujourd'hui, on va voir le chapitre 4, le courant électrique continu. Je commence par une question, une simple question. Quelles sont les sources de courant électrique? التيار الكهربائي المستمر هو الكورون إلكتريك كونتينيو. Quelles sont les sources؟ شنو هما المصادر فين كنلقى الكورون إلكتريك في notre vie quotidienne في الحياة ديالنا اليومية؟ tout simplement كتلقاو في لي جينيراتور، في لي باتري، في لي بيل. هادو كلهم ce sont des sources de courant électrique. باش نعرفوا علاش كنهضروا. دونك هادو هما اللي غادي يعطيوني داك الكورون اللي غادي ندرسو في هاد الشابيتر هادو. sont des générateurs ou bien les piles. Donc le courant électrique continu comme titre de notre chapitre. Le courant électrique continu. Premièrement, introduction. Le courant électrique continu est produit par le courant électrique continu التيار الكهربائي المستمر est produit par يعني منتج يعني كينتجوه شكون كينتجو لينا par des générateurs مولدات. بالضبط شكون هما هاد المولدات اللي كيعطيوني الكورون باش كنعرف انا الكورون واش عندي الكورون كونتينيو ولا ما عنديش الكورون كونتينيو؟ تو سامبلومون سهله. الا اي جينيراتور عندك كتلقى فيه دي بورن ولا دي بول ديفيرون، ça veut dire فيه لو بول بوزيتيف وفيه لو بول نيجاتيف. on dit que c'est un source. on dit que le pile ديالنا ولا الجينيراتور ديالنا pardon est un source de courant continu. Donc je lis, le courant électrique continu est produit par des générateurs avec des pôles différents, يعني قطبين مختلفين, un pôle positif et un pôle négatif, comme pile, batterie, générateur utilisé dans le laboratoire. Donc en général, première idée اللي خصكم تفيكسيو في راسكم مزيان بان الكورون électrique continu كنحصلوا عليه à partir des générateurs ولا دي بيل ولا دي باتري اللي عندهم دو بورن ولا دو بول، بول بوزيتيف او بول نيجاتيف. اي جينيراتور كتلقاو فيه بول بوزيتيف ولا بول نيجاتيف عرفوه بانه كيهضر على ولا كينتج لنا الكورون إلكتريك كونتينيو، التيار الكهربائي المستمر. واضحة الفكرة؟ هذا الكورون إلكتريك كونتينيو خصنا نعطيه واحد السامبول. السامبول ديالو tout simplement le symbole de courant électrique continu هو égal ou bien DC majuscule. فاش كتنفعني هذه parfois كنلقى مثلا شي جينيراتور ولا شي بيل، شي عمود الحجره كما كنقولوا حنا حجره ديال التليكوموند ولا شي حاجه كتلقاو فيها ايغال او بيان كتلقاو فيها كتلقاو فيها دي سي. سي سا سينيفي كوا؟ علاش كدل هذيك دي سي او بيان ايغال؟ كدل على كورون الكتريك كونتينيو. دونك هذاك البيل ولا هذاك الجينيراتور راه فيه البول بوزيتيف وفيه البول نيجاتيف. نتمنى تكون واضحه. J'espère que vous avez bien compris cette partie introduction. Donc on passe au premier titre ou bien premier grand titre, le sens conventionnel du courant. Alors le sens conventionnel du courant بالعربية هو المنحى الاصطلاحي للتيار أو للتيار المستمر. باش تفهموني مزيان علاش درنا هنا لو مو كونفونسيونيل اصطلاحي. كونفونسيونيل هي شي حاجه متفق عليها اصطلاحيا، يعني العلماء كاملين ديال العالم كامل اتفقوا على ان يعطيو واحد المنحى
واحد لو سونس كونفونسيونيل للكورون ديالهم. يعني الا مشيتي للشينوا وسولتيهم شنو هو لو سونس كونفونسيونيل دو كورون، غادي يجاوبوك نفس الجواب اللي غادي يجاوبوك الناس ديال مصر، غادي يجاوبوك الناس ديال المغرب. يعني عنده واحد لو سونس كونفونسيونيل موحد متداول عالميا. صافي. دونك الكورون كونتينيو عنده منحى واحد في السيركوي ديالنا. شنو هو هذا لو سونس؟ هو اللي غادي نعرفوه دابا ابارتيغ دون اكسبيريونس تري سامبل. on réalise les deux montages ci-dessous. شنو هما les deux montages؟ premier circuit شنو عندي فيها ان جينيراتور، ان ديبول، هذا انا نقول لكم شنو هو، وهذا لومب عاديه كما كتعرفوا انتربتور دو كورون فيرمي. هذا سي ان ديود. شنو هو لو ديود؟ لو ديود تو سامبلومون سي ان انسترومون الكتريك، هو واحد الجهاز كهربائي كيدوز ليا الكورون ديالنا في لو سونس ديال هاد التريونغل. كيدوز لينا الكورون في لو سونس ديال التريونغل. يعني هاد المثلث فين طالع الفوق، اذا هذا كيخلي الضوء يدوز من هاد الجهه. الا دخلنا ليه الضوء من هنا كيخليه يدوز، ولكن الا دخلناه ليه من هنا ما كيخليش يدوز. علاش؟ حيت كتحبسوا هاد العارضه هذه. صافي. دونك هذا سي ان ديود، هذا s'appelle un diode. Elle laisse passer le courant dans le sens direct, dans le sens du triangle. كيخلي ليا الضوء يدوز في المنحى ديال هذا المثلث. دونك هذا كيخلي ليا الضوء يدوز من هنا من هذا الشيء، وهذا كيخلي ليا الضوء يدوز من هكا في هذا لو سونس هذا. الوغ شنو غادي نشوفوا ابارتيغ دو ليكسبيريونس؟ غادي نشوفوا بان لا لامب ديالنا في لا بروميير كا اللي هي هذه راها سيتاني مطفيه، ما خداماش لينا. الوغ شنو غادي نقول انا بارابور على لا دوزيام اكسبيريونس؟ بما ان هاد لا لامب عندي في لا دوزيام اكسبيريونس كما كتشوفوا هنا عندي إلي بريل شاعله، وقلت لكم بان هذا كيخلي لي الضوء يدوز غير في لو سونس ديال الفلاش. دونك هذا خلى الضوء يدوز هكا. دونك ملي شعلت البوله راه هذا خلى الضوء يدوز. دونك منين داز عنده الضوء؟ داز عنده هكا مع هذا الفلاش هذا ديال هاد الديود. دونك لو سونس دو كورون داز فحال هكا، عاد رجع للجينيراتور. اما هنا ملي جا يدوز هكذا ما خلاش الديود ديالنا، حيت الديود ديالنا مقلوب. داكشي علاش البوله ما شعلاتش. دونك تو سامبلومون شنو غادي نستنتجو من هاد الاكسبيريونس؟ بان الكورون دائما كيجي من البول بوزيتيف دو جينيراتور. ها اللي خصكم تعقلوا عليها الشباب. توجور لو سونس دو كورون كنقولها وكنعاودها، سي دو بول بوزيتيف دو جينيراتور vers le pôle négatif du générateur. منحى التيار من القطب الموجب للمولد نحو القطب السالب للمولد. يعني دايز بحال هكا. داكشي علاش هاد البوله شعلات، لان الضوء داز ليه بحال هكا مع هاد لو سونس ديال لو ديود ديالنا، مع المنحى ديال هاد الديود الصمام الثنائي بالعربيه. اما هنايا فهو ملي جا يدوز من هاد لو سونس بوزيتيف ما خلاش هاد الصمام يدوز. علاش؟ لان التريونغل عندنا مقلوب، المثلث عندنا مقلوب. واضحه؟ alors conclusion، اون ديود اللي هو اللي دويت لكم عليه اللي هو الصمام الثنائي ان ديبول ثنائي قطب، يعني عنده بلس و عنده موان، qui ne laisse passer le courant que dans le sens que dans un sens، يعني d'un seul sens اللي هو le sens direct ديال الفلاش ديالنا، celui de la flèche de son symbole. غنرجع معكم لهادي باش تفهموني. قلنا هاد الديود هذا ne laisse passer le courant que dans un sens، يعني في منحى واحد، ما كيخليش يدوز في لي دو سونس. يعني ديما كيدوز من هنا، ما كيدوزش من الفوق. علاش؟ لان قلت لكم هاد العريضه هذه كتحبس الكورون. ديما في الديود ان ديود et laisse passer le courant
et laisse passer le courant dans le sens de triangle. Triangle هذا هو اللي كيوريني le sens. Alors, donc, j'ai déjà dit, une diode est un dipôle qui ne laisse passer le courant que dans un sens, celui de la flèche de son symbole. Donc, là, dans un circuit, qu'est-ce que fait retenir اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان dans un circuit électrique fermé, le courant circule du pôle ou bien du borne positif في دارة كهربائية. التيار الكهربائي دائما كيبدا عندي من le sens positif vers le sens كينطلق عندي من le sens positif vers le sens négatif à l'extérieur du générateur خارج ديال المولد ديالنا. C'est le sens conventionnel du courant. On le représente par une flèche sur le schéma. يعني كنمثلوه بأسهم فوق أسلاك ديال السيركوي ديالنا ديال الدارة الكهربائية ديالنا. دونك اللي خصكم تعقلوا عليه مزيان le sens conventionnel du courant, c'est de pôle positif du générateur vers le pôle négatif du générateur. ناخذ un exemple. هيا عندنا السيركوي هذه. Nous avons aussi un circuit qui contient un générateur, les fils de connexion, un interrupteur de courant fermé, donc c'est un circuit fermé, chez ouvert. Alors, le générateur, le pôle positif du générateur, donc le sens de courant, c'est le sens dans le sens positif vers le sens, de pôle positif vers le pôle négatif. Donc, غادي نجي هنا ندير flèche qui indique le sens de courant, اللي كيشير ليا المنحى ديال التيار ou bien du courant. وغادي نمشي بحال هكا. هنا غادي ندير عاوتاني فلاش، غنطلع هنا غندير فلاش، غنطلع هنا غندير فلاش. دونك في كل فيل يعني في كل بارتي من السيركوي ديالنا كنحاول ندير فلاش بلا ما نكثرهم بزاف، يعني دي فلاش هكا باش كنانديكي لو سونس. دونك en général la première partie c'est terminé. حتى لحد هنا غندير لكم la première partie باذن الله. Donc ce qu'il faut retenir, c'est que les sources de courant sont des générateurs et des piles qui constituent de deux bornes positives et bornes négatives. مصدر التيار الكهربائي هما مولدات ولا أعمدة اللي عندها القطبين الموجب والسالب. Deuxièmement, le sens conventionnel du courant, المنحى الاصطلاحي للتيار الكهربائي, c'est de pôle positif du générateur vers le pôle négatif du générateur. On le symbole on représente le sens conventionnel par des flèches sur les fils de connexion du circuit. ما تنساوش ليا la définition d'une diode. Une diode est un dipôle qui ne laisse passer le courant que d'un seul sens, celui de la flèche de son symbole. يعني ما كيخليش ليا الضوء يدوز الا في المنحى ديال لو سونس ديال المنحى ديال داك التريونغل ولا داك المثلث اللي عنده في السامبول ديالو. J'espère que vous avez bien compris. Je suis à votre disposition pour toutes les questions concernant cette partie. Merci à vous et j'attends vos questions.